ازيكم يا جماعة؟ فيديو جديد مع كلور تركي من قناة تركي. عارف إن أنا طولت، معلش اعذروني، فترة رمضان بعديها امتحانات فاختفيت شوية. بما إن بقى إحنا في الصيف، حر السنة دي أصعب زي كل سنة، ما الحر بيجي أصعب من اللي قبله. وبما إن أنا اتكلمت قبل كده عن مروحة تورنيدو، لسه مشافش الفيديو ده فاتو كتير. دي غالبا أحسن مروحة موجودة في مصر. اللي لسه مشافش الفيديو هسيبهوله في الأول. بما إن كان في تفاعل كبير على الفيديو بتاع المروحة ده، فأنا قررت إن أنا أجيب لكم مروحة تانية وهي من شركة تيفال. طبعا قبل أي حاجة انزل اعمل اشتراك في القناة عشان نوصل أول 1000 سبسكرايبر. ويلا بينا على الفيديو. المروحة دي حلوة جدا برضه، بس طبعا مش زي دي، مختلفة بقى شوية وفيها ميزة أنا أول مرة أشوفها في مروحة. تعالوا نشوف بقى المروحة. أول حاجة معانا دلوقتي ومعانا الريموت كنترول بتاع المروحة، معانا طبعا العمود بتاع المروحة، ومعانا البيزمنت أو القاعدة بتاعت المروحة. إحنا بقى نبتدي بإيه؟ القاعدة بتاعت المروحة. وعندنا طبعا الحتة اللي في الآخر دي، بعد كده بقى بتلف المسمار عادي جدا، بس كده. وادي مروحة سهلة جدا تركيبها، مش محتاجة أي حاجة، هو مسمار بس من تحت والبيزمنت، وهنا دي بتتشبك كده على طول. تعالوا نشغلها ونشوف. وصلنا المروحة والكهرباء. أول حاجة بنقابلها هنا طبعا الجريل بتاع المروحة دي بتتكون من 6 ريش، في جواها 6 شفرات، وده طبعا بيساعد إن الهواء اللي يطلع بيكون، وكمان الشفرات اللي هنا بتخلي الصوت واطي جدا، تخليه شبه مش مسموع، إلا لو أنت عليت المروحة على الآخر، طبعا هيكون في صوت كبير. تعالوا نشغل. طيب أول حاجة نعملها نمسك الريموت، هنلاقي في حتة بلاستيكية دي، أول ما نشدها كده كده البطارية بتشتغل بتاعت الريموت. بس احنا أول ما ندوس لونها بصراحة حلو جدا، الأسود بتاع الأسود مط بصراحة شكله شيك جدا، صوتها ضعيف جدا. إلا بقى لو احنا علينا، عذرا يا جماعة على اللي حصل ده، بس هي فعلا المروحة قوية فعلا، التحرك مش مقصود خالص. المروحة طبعا بتجيلك بثلاث سرعات، سرعة ضعيفة، سرعة متوسطة، وعندك سرعة أعلى حاجة طبعا بثلاثة كيلو. عندك بقى زرار كمان التايمر، ده تقدر تعمل تايمر عليه لحد 8 ساعات، 8 ساعات بعد كده المروحة تفصل. عندك بعد كده زرار اسمه الأنتي موسكيتو. إيه بقى الأنتي موسكيتو؟ عندك الدورية دي عليها طبعا لوجو تيفال، بتيجي فتحة، الفتحة دي تقدر تحط فيها القرص بتاع طارد النبات. دي طبعا مش شرط اللي بتيجي معاها في العلبة، تقدر تحط أي قرص من دول. تقدر تحط هنا، الحتة دي طبعا بتسخن تطلع لك المادة اللي جواها. طبعا مع المروحة تقدر إنها توزع المادة. من عيوب المروحة بالنسبة لي إن السلك بتاعها قصير جدا، أنت لازم من الآخر توصلها يا إما جنب الحيطة على طول، يا إما تجيب لها مشترك زي ما أنا عامل. السلك بتاعها فعلا قصير. طيب نيجي بقى لسعر المروحة دي. سعر المروحة دي دلوقتي في السوق عاملة 1900، والمروحة دي كمان بتيجي بضمان 6 سنين. سعرها يمكن بس غالي شوية، سعرها قبل كده ما كانش بالرقم. بس وده كان نهاية الفيديو النهارده. لو عجبك الفيديو متنساش تعمل لايك، شير، سبسكرايب، وإن شاء الله الفيديوهات اللي جاية هتكون كتير ومش هنوقف تاني.